يسعد لي أوقاتكم يا رب. اليوم رح نجهز مع بعض أطيب كبة سورية على طريقة أمي اللي مستحيل أستغني عنها، ومين ما أكلها عندي كتير حبة. أول شي خلينا نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. نحتاج لكيلو برغل ناعم حصرا يكون ناعم. البهارات المنظيفة هي ملح، بابريكا، كمون، فلفل أسود. أنا هون ضفت كاسة مي، وأحيانا بضيف كاستين حسب البرغل، يعني كل برغل بتشرب شكل. طريقة أمي هو الخبز مستحيل أستغني عنه. هو عبارة عن رغيف خبز، بضيف عليه شوية مي بتركه على جنب. وهون في بصلتين والهبراء. هذا رح أديره على الماكينة دورين وشين، يعني هذا أول وش ما بضيف فيه غير البصل، بنديره أول وش، والوش الثاني بضيف الخبز وبضيف الهبرة. يعني كل الناس بتحط هبرة وبصل، بس أمي بتضيف الخبز. في ناس بحطوا سميد، في ناس بحط بطاطا مسلوقة، أنا ما بقدر، يعني الخبز بيعطيها هيك نكهة غير. هلا رح نجهز الحشوة مع بعض. هي عبارة عن بصل حسب الرغبة، فيك تقللي فيك تكتري، انت حرة يعني. بنضيف اللحمة فوقها، بنقليها كتير منيح. بنحط لها فلفل أسود وملح وبابريكا، بنحمصها كتير منيح. المكسرات شوفي عندك البيت ضيفي، فستق حلبي، كاجو، لوز، جوز، شو بدك. أنا بحب اللوز صراحة. دبس الرمان بيعطيها نكهة كتير طيبة، يعني جربوها كتير كتير. في ناس بحطوا رمان، يعني أنا بحط دبس رمان، ما بحبها بالرمان. هيك صارت معي جاهزة. هلا هون رح نشكل الكبة. أنا كتير بحب شكلها على إيدي، ما بحب أشكلها على الماكينة، بحسها كتير يعني بتطلع هيك كبيرة وهيك ما بحب. وجبت كمان قالب، ما حبيت القالب، بيعطيها كمان منظر ما حلو. إذا ملاحظين بأول الفيديو أنا كنت عاملة الكبة بالقالب، يعني منظرها ما عجبني، بتشبه البيضة، ما حبيتها، فرجعت عملتها على إيدي. هون أنا حاطة مي على طرف، بشكل الكبة، وآخر شي بالإيدي بالمي وبمسحها. بصبت الكبة إذا كانت يعني مشقشقة أو كذا، بحط لها شوية مي بتزبط. وأنا بس بخلص الكمية بحطها بالفريزر. ممكن يعني فيني أعيفها 20 يوم، 15 يوم، شهر، ما في أي مشكلة. الكمية اللي بدي آكلها، اللي بدي أتغدى فيها أو أتعشى، باخد منها والغلاء بحطهم بالفريزر. بيجيني ضيف، بيجيني أحيانا بكون مشغولة، عندي مواعيد برا يعني، فبفتح الفريزر وبطالعهم قبل ب20 دقيقة، شوي بدوب الثلج وبقليهم. هلا أنا هون هيك خلصت، هذا الشكل النهائي. وهم بدي أحط بالفريزر، هدول بدي أقليهم، بدي أتغداهم اليوم. حطيتهم بالفريزر 10 دقايق ل 15 دقيقة، وبعدين طالعتهم. هون بلشنا نقلي بزيت حامي. هلا هو كل ما كان الزيت أكتر أحسن، بس أنا حطيت هيك زيت كمية بتكفي، يعني بتكفيني أنا هذا الزيت. فأنتي حرة، حطي زيت أكتر كمان بيصير، لازم يكون الزيت حامي. هيك بكون خلصنا. لا تنسوا الاشتراك والدعم، لايك وشير لرفقاتكم.